المواد المعجزة. ازاي الاي اي بيصمم معادن ما كانتش موجودة في الجدول الدوري؟ تخيل معايا مادة اخف من الورق لكن اقوى من الصلب ب100 مرة، مش موجودة في الطبيعة ولا حتى في الجدول الدوري، اتصممت بالكامل عن طريق الاي اي. مش بس كده، المادة دي ممكن تغير الطيارات، المباني، وحتى الهدوم اللي بنلبسها. السؤال هنا، احنا لسه بنكتشف المواد ولا بقينا بنصنعها من الصفر؟ اهلا بيك في عصر البريدكتيف اناليتكس اللي مش بيحلل البيانات بس، ده بيخلق واقع جديد بالكامل. متابعينا الاوفياء، تحياتي، اهلا بيكم في حلقه جديده من سوبر اي اي ترندز. انا دكتور مجدي سعيد. حلقه النهارده بتفتح باب من اخطر ابواب المستقبل، مش عن البرامج ولا التطبيقات لكن عن الماده نفسها. احنا داخلين على عصر اي اي مش بس بيفكر، ده بيصمم العالم المادي حوالينا. خلينا نفهم مع بعض ازاي الذكاء بقى مهندس للطبيعة نفسها. لو حابب تعرف ازاي الذكاء الاصطناعي يقدر يخلق مادة جديدة من الصفر، وهل المواد دي ممكن تغير صناعات زي الطيران والبناء، والسؤال الأهم، لو الاي اي بقى قادر يصمم المادة نفسها، ايه اللي يمنعنا نصنع عالم جديد بالكامل؟ لو مهتم تعرف الإجابة، لايك، سبسكرايب، شير، وفعل زر الجرس. سيب رأيك أو استفسارك في الكومنت وأكيد هنرد عليك. كل روابط الحلقة مستنياكم في أول تعليق، ويلا بينا نشوف الحلقة كاملة على يوتيوب. متابعينا الأوفياء، تحياتي. خلينا نرجع شوية لورا ونشوف الصورة الكبيرة بهدوء. زمان علم المواد كان قائم بالكامل على التجربة والخطأ. العلماء كانوا بيقعدوا سنين يجربوا تركيبات مختلفة، يغلطوا كتير ويعيدوا المحاولة مرة بعد مرة لحد ما يوصلوا في النهاية لمادة جديدة أو تحسين بسيط في مادة موجودة. لكن المشكلة الأساسية كانت واضحة جدا، العملية دي كانت بطيئة جدا ومكلفة جدا ومحدودة جدا بخبرة الإنسان نفسه. يعني لو مفيش حد فكر في فكرة معينة، غالبا الفكرة دي عمرها ما كانت هتتكشف. لكن مع ظهور الذكاء الاصطناعي، خصوصا مع تقنيات بريدكتيف اناليتكس، المعادلة اتغيرت تماما. بقينا نقدر نحط آلاف بل ملايين التركيبات الكيميائية المحتملة داخل أنظمة محاكاة رقمية متقدمة، والاي اي يبدأ يحلل كل احتمال ويفهم سلوك كل تركيبة قبل ما تتصنع أصلا في الواقع. يعني بدل ما نشتغل بالطريقة التقليدية، نجرب في الواقع ونشوف النتيجة، بقينا بنشتغل بالعكس تماما. نجرب في العالم الافتراضي الأول، والذكاء هو اللي يقترح لنا أفضل تركيبة ممكن تحقق الخصائص المطلوبة. وده نقلنا من مرحلة اكتشاف المواد لمرحلة أخطر وأعمق بكتير، مرحلة تصميم المواد، ديزاين باي انتليجنس. وده مش مجرد تطور تقني، ده تحول فلسفي في طريقة تعاملنا مع المادة نفسها، لأننا بقينا نقدر نتحكم في الخصائص الأساسية لأي مادة: الوزن، القوة، المرونة، مقاومة الحرارة، وحتى التوصيل الكهربائي بدقة جودة غير مسبوقة. كأننا ببساطة بقينا بنكتب كود برمجي، لكن مش للبرامج، للمادة نفسها اللي بتكون العالم حوالينا. نانو تكنولوجي، اللعب على مستوى الذرة. خلونا ننزل مستوى أعمق شوية ونسيب الصورة الكبيرة وندخل لعالم أصغر بكتير من أي حاجة بنشوفها بعينينا. نانو تكنولوجي أو تكنولوجيا النانو، ودي ببساطة مش مجرد تطور علمي عادي، دي القدرة على التحكم في المادة على مستوى الذرة والجزيئات نفسها. يعني احنا مش بنتكلم عن خلط مواد مع بعض أو تحسين شكلها الخارجي، لكن بنتكلم عن إعادة ترتيب الذرات نفسها واحدة واحدة بطريقة محددة جدا تخدم هدف معين في النهاية. وهنا بيجي دور الذكاء الاصطناعي بشكل أساسي، لأن مستوى التعقيد ده مستحيل العقل البشري يتتبعه بشكل كامل. ال AI بيبدأ يحلل مئات الملايين من الاحتمالات لكل ترتيب ممكن للذرات داخل المادة، ويشوف إيه التركيبة اللي تحقق أفضل نتيجة ممكنة، سواء الهدف قوة أعلى، وزن أقل، مرونة أكبر، مقاومة للحرارة، أو حتى خصائص كهربائية متقدمة. والأهم من كده إنه بيقدر يدمج أكتر من خاصية في نفس المادة في وقت واحد، وده كان شبه مستحيل زمان. وكمان ده اللي خلى ظهور مواد زي الجرافين ثورة حقيقية في علم المواد، لأنه ببساطة أخف من الورق بكتير جدا، وفي نفس الوقت أقوى من الصلب بمئات المرات في بعض الاستخدامات. لكن المهم نفهم حاجة، الجرافين مش النهاية، ده مجرد بداية الطريق، لأن مع تطور الذكاء الاصطناعي أكتر ومع زيادة قدرته على المحاكاة والتنبؤ، هنبدأ نشوف مواد ما كانتش موجودة أصلا في الطبيعة. مش مجرد تحسين للموجود، لكن خلق مواد جديدة بالكامل بقوانين جديدة وخصائص مصممة بدقة
كأننا بنبني فيزياء جديدة للمادة بدل ما نكتشف الفيزياء الموجودة بس. تأثير المواد الجديدة على الصناعات. دلوقتي خلينا نسأل السؤال الأهم، إيه اللي هيحصل فعليا في حياتنا اليومية لما المواد الجديدة دي تبدأ تدخل السوق؟ خلينا نبص للصورة بشكل عملي في صناعة الطيران. أي تقليل في وزن الطيارة حتى لو بنسبة بسيطة جدا بيترجم مباشرة إلى استهلاك وقود أقل ومدى طيران أكبر وكفاءة تشغيل أعلى. دلوقتي تخيل بقى لما يبقى عندك مواد أخف بكتير من الألمنيوم وفي نفس الوقت أقوى منه بمرات. ده معناه طائرات أسرع وأرخص في التشغيل وأكثر أمانا في نفس الوقت. نفس الفكرة في البناء. المواد التقليدية زي الخرسانة والحديد لها حدود في القوة والمرونة، لكن مع المواد الجديدة ممكن نبني هياكل أقوى بكتير وأخف في نفس الوقت وبتكلفة صيانة أقل على المدى الطويل، وده يغير شكل المدن نفسها. أما في الملابس فإحنا داخلين على عصر الأقمشة الذكية. أقمشة تقدر تتفاعل مع درجة الحرارة، تبرد جسمك في الصيف وتدفيه في الشتاء وتتأقلم مع البيئة بشكل تلقائي. مش مجرد لبس لكن نظام تفاعلي مع جسم الإنسان. وفي المجال الطبي الوضع أعمق بكتير. مواد حيوية بايوكومباتيبل تقدر تتفاعل مع الجسم بدون رفض مناعي وتساعد في التئام الأنسجة أو توصيل الدواء بدقة لمكان الإصابة، وده معناه إن العلاج نفسه هيبقى أكثر دقة وأقل آثار جانبية. لكن الأهم من كل ده إننا لازم نفهم إن ال AI هنا مش مجرد أداة تحليل، ده بقى جزء من عملية إعادة تشكيل العالم المادي نفسه. يعني مش بيغير البرامج بس، ده بيغير المادة اللي بنبني بيها الواقع، وده مستوى أعمق بكتير من أي تحول رقمي شفناه قبل كده، لأننا ببساطة بننتقل من عالم بيكتشف المادة لعالم بيصممها من الصفر. خليني أحكي لك قصة بسيطة لكن وراها معنى أعمق بكتير مما تتخيل. شركة ناشئة في مجال التكنولوجيا الصناعية قررت تدخل مجال مختلف تماما عن المعتاد، مش تطوير منتج ولا تحسين تصميم، لكن استخدام ال AI لتصميم مادة جديدة بالكامل. الهدف كان واضح وبسيط في الشكل لكن صعب جدا في التنفيذ. مادة خفيفة جدا وفي نفس الوقت تتحمل ضغط عالي جدا، زي مزيج شبه مستحيل بالطرق التقليدية. بدل ما يبدأوا بالطريقة المعتادة في المعامل اعتمدوا على نظام ذكاء اصطناعي متقدم. النظام ده بدأ يحلل آلاف بل ملايين التركيبات المحتملة ويجربها افتراضيا قبل ما أي حاجة تتصنع في الواقع. كان بيقارن بين القوة، الكثافة، المرونة ودرجة التحمل في الظروف القاسية. وبعد عدد ضخم جدا من المحاكاة النظام اقترح تركيبة غير تقليدية تماما، ما كانتش ضمن الحلول المنطقية للعلماء وقتها، لكن تم اتخاذ القرار وتجربة تصنيعها فعليا في المختبر. النتيجة كانت صادمة بكل المقاييس. المادة الجديدة كانت أخف بشكل كبير جدا من المواد التقليدية وفي نفس الوقت أقوى بشكل ملحوظ تحت الضغط، والأهم من ده إنها كانت أكثر كفاءة في الاستخدام الصناعي. الشركات بدأت تستخدم المادة دي في منتجاتها بسرعة، وده أدى لميزة تنافسية ضخمة في السوق، مش لأنها كانت الأفضل في التسويق ولا لأنها الأرخص في البداية، لكن لأنها ببساطة كانت أفضل ماديا. وده اللي بيكشف نقطة أعمق بكتير، إن المنافسة في المستقبل القريب مش هتكون بس على الأفكار ولا حتى على الابتكار التقليدي، لكن على القدرة على تصميم المادة نفسها. يعني اللي يمتلك الذكاء الاصطناعي الأقوى في علم المواد هيكون عنده أفضلية حقيقية في تشكيل العالم نفسه. في النهاية AI مش بس بيحلل العالم، ده بيعيد بناؤه من مستوى الذرة، وده معناه إن المستقبل مش بس رقمي لكنه مادي ذكي. والسؤال، هل أنت مستعد تعيش فيه؟ سؤالي ليكم يا شباب، لو تقدر تصمم مادة جديدة هتخليها تعمل إيه؟ أقوى؟ أخف؟ ولا أذكى؟ اكتب رأيك، خلينا نتخيل المستقبل مع بعض. لو مهتم تعرف أكتر لايك سبسكرايب شير وفعل زر الجرس. سيب رأيك أو استفسارك في الكومنت وأكيد هنرد عليك. كل روابط الحلقة مستنياكم في أول تعليق، ويلا بينا نشوف الحلقات الجاية والسابقة على يوتيوب. وخليك سابق، خليك AI.